الرحيم. كيما راك تشوف رانا préparer الماتش تاع مولودية باش نكونوا بقوة ونكونوا عند حسن ظن الجميع، وين رانا ن appliquer واش راه يقولنا l'entraîneur، وين رانا حنا les joueurs، staff. ماذا بينا نفرحوا شعبنا باش تكون retour احسن، انطلاقة خير من l'aller. ان شاء الله نروح نجيبوا les 3 points على برا. لما لا؟ رانا bien préparés باش نكونوا ملاح ان شاء الله. التحضيرات راهي بكل جدية، أننا نخدموا مع المدرب و surtout مور النتيجة الإيجابية اللي حققناها في استادنا. إن شاء الله نروحوا باش نحققوا نتيجة إيجابية واحدة أخرى ونواصلوا هذه السلسلة إن شاء الله.